الحمد لله، معناتها ما طحناش في ال facilité نتاع اللي طحنا فيه في ماتش صفاقس وما قبلناش deux buts بعد ما ماركينا ثلاثه. C'était pas évident de venir gagner à Bizerte 3-0، كما حسب ذاكرتي ال CAB ما عندهاش، عندها 4 5 سنين او 3 سنين ما خسرتش بال score هذايا في بنزرت بالذات، ونتصور c'est un résultat معناتها مهم برشا بالنسبة لنا وباهي برشا. Ramener la qualification من بنزرت عندها قيمتها. تبقينا ثم حاجات ايجابيه، ثم حاجات ما كانتش ايجابية في المباراه. ان شاء الله الجاي احسن وكهو. ال rythme تاع ال coupe ظهر كيما نفس اللي صار في بلاي اوف باش تعاود في ال coupe، يعني سبت ال quart وباش تلعب حتى demi-finale السبت الجاي، rythme كبير شوية ظهر لي سمير، خاصة في الفترة هي. C'est une histoire هذه اللي تعبنا من نعاودوا فيها ونحكيو فيها. Nous, en tant que techniciens, رانا on souffre، الملاعبيه ils souffrent le rythme هذا، نقعدوا بالثلاثة بجماعات وبالشهر ما نلعبوش، ومن بعد نلعبوا في 9 ايام نلعبوا اربع مباريات. Donc نتصور اللي تعبنا من الحديث على الموضوع هذا، même si ما ثماش حلول وما قاعدين نشوفوا في حلول، لكن on est obligé، الغالب، on fait avec. انا personnellement, en tant que technicien, je suis sûr اللي منذر كيف كيف la même chose، اللي on peut pas، معناتها on peut pas être bon. تو CAB اليوم باش تعطيهم شوية هواء، disqualifiés, ils vont se reposer certainement، باش يعطيو une semaine de repos لملاعبيتهم ومن بعد ils vont reprendre la préparation. لكن نحن un rythme infernal، تلقى روحك تلعب des matchs حتى le 29 ان شاء الله اذا كان ترشحنا في les matchs الجايين، ومن بعد تمشي لل après 20 jours عندك Ligue des champions. نتصور اللي c'est très difficile à gérer، وربي يقدر الخير وكهو.